قد يكون لكل واحد تجربة مع الأشياء اللامرئية، مثل رؤية الجن والعفاريت والأشباح، سواء كان ذلك في مرحلة الطفولة أو غيرها من المراحل عند البلوغ. إن رؤية مثل هذه الأشياء تترك في أدمغتنا طابعاً مخيفاً، يكاد العقل أن ينسى كل شيء إلا مثل هذه الأشياء، لأنها لا تنسى إطلاقاً وتذكرنا بنفسها في كل حين، خاصة في المواقف المرعبة. قصتي التي أود أن أكتبها أنقلها من نبع الصدق والأمانة، فهي قصة حدثت معي شخصياً، وهي قصة لا تستند إلى المصادر أو إلى نقل موضوع آخر. كان ذلك في صيف حار جداً، وكنت أبلغ 15 حينها. في ذلك الوقت والزمان كنا في منطقتنا ننام فوق سطح المنزل أو في فسحة البيت، إذ كان الجو حاراً. كانت ليلة غريبة جداً. بعد العشاء أقفلت أمي جميع الأبواب إلا باباً واحد، وهو باب المدخل الذي يقابله الدرج، والذي كان يؤدي إلى سطح المنزل. جمعتنا نحن صغارها لتأخذنا إلى السطح كي ننام أو نسهر تحت جنح الظلام مع قصصها وحكاياتها الممتعة حتى نغفو وننام. وبينما الجميع نائم استيقظت في الساعة 3 صباحا لأنني كنت أريد قضاء حاجتي، فتوجهت نحو الدرج ونزلت، وكل هم الحمام. لم أكن خائفة إطلاقا، مع العلم أن ذلك الممر الذي يأخذني إلى الحمام كان مظلما وغريبا في تلك الليلة، لكني لم أكترث أو أهتم، بل توجهت إلى الحمام. وبعد خروجي منه مررت من باب المدخل كي أصعد بعده الدرج. وقفت لحظة بعد أن تفاجأت بأصوات رقص وغناء وهلاهل من داخل البيت. نظرت إلى باب المدخل وأنا أرتعش من الخوف، وقدماي كانتا قد توقفتا عن الحركة. سمعت أصواتا عجيبة، طبول وهلاهل وكلام غير مفهوم، كانوا يتحدثون بلغة عجيبة. مشيت رويدا رويدا وبخطوات ثقيلة، كنت أجر قدماي ورائي، وأنا في كل حين أضع يداي على أذناي كي أتأكد مما أسمع. وعندما تأكدت بأنه ليس وهم ولا خيال، ركضت مسرعة مذعورة وخائفة. كانت المسافة إلى السطح قصيرة، ولكني أحسست أني استغرقت كثيرا حتى وصلت إليه، وانتابني رعب شديد وأنا ألف غطائي حول جسدي وأغطي رأسي في الصباح الباكر. لم أكن أجرؤ أن أحكي هذا الموضوع لأحد، كنت خائفة وكنت متأكدة من وجود الجن في بيتنا. لكن لماذا الجن ترقص وتهلهل؟ هل كانت حفلة عرس يا ترى؟ وهل هي تقيم حفلات عرس؟ مرت أيام وشهور، وأتى يوم كنت أنا وأختي جالستين نتحدث، وحديث جر حديث، حتى قررت في سري أن أخبر أختي بما سمعت في تلك الليلة. وفعلا قلت لها كل شيء، وانصدمت بأنها لم تتفاجأ، بل أطلعتني على سر أخطر من السر الذي كان يرعبني. قالت لي أختي بأنها تسمع شخيرا بين أغصان شجرة الرمان القابعة في فسحة البيت الخلفي. لم أصدقها وخفت كثيرا، فوعدتني أنه عندما يحل المساء ستريني ذلك، ووافقت وأنا خائفة. عند حلول المساء وقفنا فوق الشرفة نراقب شجرة الرمان القريبة من النافذة، وإذا بنا نسمع صوت شخير رجل كهل ينبعث من بين الأغصان. خفت كثيرا وركضت أنادي أمي وخالي الذي كان موجودا في بيتنا آنذاك، وأتيا وسمعا نفس الصوت. والغريب أن الصوت لم يختفي، ففي كل مساء كنا نسمع نفس الشخير. سبحان الله. النهاية.